النساء والصغار والكبار. شرع التكبير في البيوت وفي الأسواق وفي الطرقات وفي الأعمال. شرع التكبير قياما وقعودا وعلى فرشكم وأنتم واقفون وأنتم تمشون. شرع التكبير المطلق إذا دخلت هذه العشر. أما بعد الصلوات فلا يشرع التكبير إلا إذا طلع الفجر من يوم عرفة. بعد صلاة الفجر من يوم عرفة فهنا يشرع التكبير بعد الصلوات المكتوبة. وقد خرج البخاري في صحيحه، أو قال البخاري في صحيحه، قال: كان ابن عمر وأبو هريرة رضي الله تعالى عنه